السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم محسن عبد الله، مهندس معماري من قناة أرك محسن استوديو. أنتوا بتتفرجوا على درس جديد من دروس القناة. ولو حضرتك حابب تتابع معنا، هسيب لحضرتك لينك قناة التليجرام اللي بينزل عليها ملفات العمل، ولينك جروب الفيسبوك اللي بيسعدني إني أشوف تطبيق حضراتكم عليه إن شاء الله. يلا نبدأ. بسم الله. النهارده ان شاء الله هناخد مع بعض ورشه جديده، ورشه خارجيه بناء على رغبه حضراتكم. تمام، في البوست اللي حطيناه على الجروب. تمام، الورشه دي تمام كانت بتاعت، او الصوره ديت او الفيلا دي كانت من تصميم مهندس اجنبي او مصمم اجنبي، بصراحه مش متذكر اسمه. تمام، فالمهم ان ديت هي اكتر من كده شوت زي ما حضراتكم شايفين. تمام، احنا ان شاء الله هنركز في الورشه دي، او انا ان شاء الله هركز في الورشه دي على الواجهه دي فقط. تمام، حضرتك حابب تكمل الموديلنج وتعمل بقيه الشوطات مفيش مشكله. تمام، لكن احنا في الورشه دي هنخرج الشوط ده فقط. تمام كده اهوت، فاللي حابب يكمل يعني مفيش مشكله. ممكن برضو ابقى اسيب لحضراتكم بقيه الشوطات على التليجرام، وحضراتكم ممكن انتوا تتعاملوا معاها. تمام. طيب دلوقتي انا عندي مثلا حاجه زي كده او صوره زي كده، ازاي ان انا اطلع مقاساتها؟ تمام، او ازاي ان انا مثلا اجيب مقاساتها؟ يعني ما عنديش لا بلان ليها ولا عندي اي مقاسات ليها. طيب اتصرف ازاي؟ ممكن دلوقتي والله احنا بنبقى نعتمد على مجرد السنس او مجرد العين، وده تدريب كويس لينا عشان خاطر بعد كده احنا لما يبقى مثلا معانا ريفرنس وعايزين ان احنا مثلا نحاكي او نعمل اي يعني ناخد منه مثلا قطعه معينه بحيث ان احنا نظبطها على التصميم بتاعنا. تمام، وقتها نبقى عارفين بالسنس بتاعنا كده اهوت المقاس ده يعتبر كام في كام. تمام، تقريبا يعني بالنسبه تقريبيه، مش طبعا مش بنسبه 100%. طيب تمام، هنخش كده نقول والله يعني مثلا بسم الله كده الجزء ده هناخدها مثلا على ان هي ثلاث قطع. تمام، ادي قطعه وادي قطعه وادي قطعه. تمام، القطعه دي مثلا تمام هنيجي نقول والله دي مثلا هنيجي نقول ان ممكن ناخدها بالاستربات بتاعتنا. تمام، استربات الخشب ديت ممكن نيجي نقول والله ديت انا كنت عددها مثلا قبل التسجيل كانت حوالي 17. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. طيب تمام، ودي كانت كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 تقريبا داخله في 10، يعني ماشي هنقول 10. تمام، طيب ديت الاستربات ديت هو هنا عامل على كام؟ خلينا نقول ان هو عامل على 5 سم. الاستربايه الواحده او العود الخشب الواحد عامله على 5 سم. احنا كنا بنقول في الاول ان هو ممكن يبقى 3، بس ممكن يعني في الرسم ممكن يختلف شويه، او هو مثلا على حسب هو ما رسمها، يعني مش تبقى مقياس يعني حقيقي. فاهمين ازاي؟ فخلينا نقول ان هي 5 سم. تمام، يبقى 5 في 17 انت كده بتتكلم مثلا في 85. طيب الانصاص او اللي هو الاجزاء الغطسه ديت تمام قد ايه؟ بتبقى تقريبا نص مقاس اللوح الخشب ده اللي هو تقريبا 2.5 سم. 2.5 في 17. تمام، احنا ممكن نساوي من هنا لو حاسبه ونيجي نقول 2.5 في 17 تمام بتساوي كام؟ 42.5 زائد 85 هتبقى 127.5. تمام، في 2 اللي هو ده وده. تمام، هنيجي نقول قد ايه اللي هو في 2 يعني 255 سم زائد 10 سم اللي هو 50 سم، او 10 عفوا 5 في 10 الواح اللي هو 50 سم، في المسافات اللي في النص هيبقى 75 سم يبقى زائد تمام 75 سم، يبقى انت كده بتتكلم في 3 متر 30. تمام، سريعا كده اهوت يعني. وتيجي تقول له والله الشبابيك دي او الابواب ديت يعني اقل شيء هنقول ان هي متر ونص متر ونص ومتر ونص، ادي كده 3، يعني انت كده بتتكلم في 6 متر 30. 6 متر 30 لحد هنا اهوت هتطلع 10 سم. تمام، او ممكن تطلع 5 سم، بس خلينا نقول 10 سم. تمام، يبقى الحته 10 ودي 10 يبقى انت كده بتتكلم 6 ونص. تمام كده اهوت، فنركن دي دلوقتي. تمام، ان احنا يعني نظبط الاول الاثنين دول اللي فوق بعض، وبعد كده احنا جايين مزودين ال 10 سم ديت من هنا ومن هنا. تمام، تمام جدا. وبرده دي كذلك هتبقى 10 سم من هنا 10 سم من هنا، نفس الفكره طالعه من هنا نفس الفكره وبارزه من هنا. طيب تمام، السقوط ده قد ايه؟ او الارتفاع نيجي الاول لارتفاع الدور الواحد بيبقى 3 متر 3 متر 20، خلينا نقول 3 متر. تمام، هنا ده هيبقى مثلا نقول الارتفاع ده 30 سم. تمام، وهنا طبعا ده ارتفاع الكاميرا تمام بتاعتنا. احنا ممكن ارتفاع الكاميرا بتاعتنا نعملها على، لو ده قلنا ارتفاع الباب 2.2 يبقى دي 80 سم.
تمام. طبعا شكلها ممكن يبقى باين ان هي اصغر شويه في الرسمه، لكن احنا ممكن وعندنا ممكن تبقى اكبر شويه، فهنشوف شكلها هتبقى شكلها عامل ازاي. طيب تمام، هنيجي نقول هنا بقى دي برضو هتبقى 30 سم نفس الفكره، دي 5 سم تقريبا يعني نفس لوح الخشب. تمام. ودي ممكن نقول ان هي 15 سم. تمام، من 15 ل 10 سم، بس خلينا نقول 15. يبقى كده دي اول بلوكه بتاعتنا. تمام. طبعا دي بقى البلوكه ديت او الجزء ده، القطعه دي هتبقى غاطسه عن الجزء ديت، فممكن هنقول حوالي بتاع نص متر او متر. فخلينا نشوف. ده تقريبا البروز ده هيبقى متر ونص. تمام. اللي هو البروز اللي طالع ده متر ونص، اللي هو اقل بلكونه يعني. تمام. فخلينا نقول والله لو ده متر ونص وده نص متر وده متر ونص. تمام كده هنرسم كده اول بلوك، هنخش على الماكس. تمام. ونيجي نقول له والله ادي اول حاجه. طيب ده كده بالنسبه لاول بلوك. تمام. احنا عايزين نرسمها. تمام. فهنرسمها بهذا الشكل لوحدها. لسه انا مش هحطها دلوقتي جوه الحديقه بتاعتها والكلام اللي زي كده. انا هرسم دلوقتي كل حاجه لوحدها. طيب هاجي اقول له والله بوكس كده اهو. تمام. في 6 و3، في 6 فقط 6. تمام كده اهو. يعني ده كده اهو، ده اللي هيبقى 6. لا يبقى احنا ممكن نيجي نقول ده 6 و3. تمام. في 6. انا عايز الغاطس اللي جوه ده يبقى 6. كده كده اصلا مش هيبان معايا. تمام. يعني اللي جوه ده كده خالص وانا داخل الاتجاه ده مش هيبان معايا، فمش مشكله لو عملت حتى 12 او اي حاجه، مش تفرق معايا خالص. طيب فخلينا نوحد الغطس بتاعنا اللي جوه ده هيبقى كله على 6. يعني ثلاث بلوكات هيكونوا كلهم البروز بتاعهم او الغطس بتاعهم ل6. تمام. فخلينا خلاص احنا رسمنا الكلام ده، نقول بقى دي 3. تمام. بهذا الشكل. هنيجي هنا اهو، طبعا دي شيدد. تمام. وهنيجي نقول ده الفريم بتاعنا. طيب تمام. برضو الفريم بتاعنا ده كده لما نيجي نحط بقى المقاسات بتاعتنا، هنعرف ازاي ان احنا نظبط المقاسات بتاعتنا بناء على شكل الصوره او مقاس الصوره فعلا الحقيقي. تمام. بس خلينا الاول نخلص الموديل ونشوف الكلام ده هيقول لنا ايه. طيب مبدئيا كده اهو احنا هناخد بقى، نبتدي مثلا من هنا، نيجي نقول والله عندنا بوكس صغير. تمام. بره كده اهوت مثلا، وليكن مثلا عرضه اللي هو 5. ده هيبقى 2.5. تمام. ممكن ده يبقى 2.5 وده كده فيه 5. تمام. يبقى كده اهو دي 5 وده اللي 2.5. ممتاز ماشي. وده برضو ده كده البروز بتاعنا ده هيبقى هو اللي 2.5 زي ما اتفقنا. وهناخد نيجي نقول له الارتفاع بتاعنا هنا اهو هيبقى 3 متر برضو. 3 متر. تمام. وهناخد الاسنابه ديت. تمام. ممكن نخليها 2.5. وهنيجي نقول له هنا هنشغل الاتجاهات، ونيجي نقول له هات دي كده واديني كوبي مش انستنس، هنقول ليه كوبي عشان خاطر ده الجزء الغاطس بتاعنا مش البارز. وهنيجي نقول له تعالى كده هنا. تمام. وهنيجي نقول له والله اديني بقى 16 واحده، 16 قطعه من الكلام ده انستنس. تمام. بحيث ان هم يبقوا 17. وهنقول له 16 كده اهو. اوكي تمام ماشي جدا ممتاز. وهنيجي نقول له تعالى كده. تمام. بهذا الشكل. تمام. هنا وهناخد دي برضو نفس الفكره. تمام. وهنيجي نقول له تعالى ممكن نعملها بقى ميرور. تمام. بهذا الشكل انستنس. تمام. وهاجي اقول له والله تعالى لي كده ثبت لي بس بالسبيس. تمام كده بحيث ان انا اخد دي هنا ودي تبقى هنا. ممتاز. طيب هاجي اقول له يعني انا مثلا هنا خلصت. تمام. تمام. انت حضرتك هنا شايف الكلام ده ماشي ممتاز. طيب هاجي اقول له والله انا عايز بقى هنا اهو على مسافه 1.5 متر من هنا. تمام. ممكن ناخد 1.5 متر من هنا. ماشي موافق. تمام. المسافه ديت اهي كده 1.5 متر. تمام. وهاخد اقول له اديني هنا السنابه وشغل لي الكلام ده ماشي ممتاز. وهاخد من هنا 10 قطع. تمام. وهاجي اقول له اديني الكلام ده. اقول له اديني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. بهذا الشكل. وهاجي اقول له تعالى لي كده اهو هنا بعد دي واديهاني انستنس. ماشي موافق جدا. وهاخد دي ان شاء الله. دي طبيعي لازم تطلع 1.5 متر برضو الناحيه الثانيه. اهي بص كده، انت لو جيت خدتها هنا اهو. تمام. هتيجي تقول له
اديني هنا هو تقريبا متر ونص عشان خاطر انت ما تنساش ان في هنا جزء الظلال بتاعنا. طيب ممتاز جدا الكلام ده. او ممكن ان انت تاخد تيجي تقول له ناخد كنترول سي او عفوا كنترول زد، وتيجي تقول له والله هات دي كده تمام، واديني واحده هنا كمان انستنس. تيجي تقول له ابتداء من هنا تمام اديني هات لي الكلام ده كده بالظبط نفس الكلام ده مظبوط. ممتاز. وهتيجي تقول له بقى شيل لي الكلام اللي احنا عملناه ده بقى بتاع اللي هو الغاطس ده تمام، هنشيله. تمام يا شباب كده هو شيلنا الكلام ده، وهنبتدي بقى ان احنا نعمل الفتحات بتاعتنا بمنتهى السهوله. وهنيجي نقول له والله اديني هنا انفرتد بولي، واديني هنا ايدجز تمام، وهنمسك الاثنين ايدج دول وهنقول له كونكت، واديني هنا 4 بحيث ان كده ايوه بالظبط تمام ممتاز. هقول له مش تمام، وهنبتدي من اول هنا وهقول له دي كده مثلا. طبعا احنا ممكن نزودها كده بهذا الشكل تمام، بهذا الشكل تقريبا يعني تمام. وهنا دي كمان برضو بهذا الشكل تمام ممتاز جدا تمام تمام جدا. طيب وهاجي اقول له اديني هنا بقى الايدج تاني، واحد ادي كده 1 2 3 4 تمام، واقول له كونكت بس المره دي واحد فقط تمام. هاجي اقول له والله يطلع لي هنا فوق مثلا وليكن حاجه زي كده تمام، وهطلع هنا اقيسه تمام ببوكس مثلا عشان خاطر اتاكد ان دي 80 مثلا تمام. دي حوالي 6 من 10. والله ممكن انت عايز تخليها 6 من 10 مش تفرق، بس كده الباب هيبقى كبير، فاحنا ممكن ايه نقوم جايين قايلين انا عايز والله يبقى الكاميرا بتاعتي هنا تبقى بهذا الشكل 80 تمام. هاخده كده وهنزل دي كده، اقول له انزل لي بيها شويه لحد هذا الكلام تمام تمام جدا. طيب كده اتعملت على 80 ممتاز. هناخد بقى البوليجونز دي كده تمام، وهنيجي نقول له اكسترود بالسالب تمام، سالب 10 تمام. وكأن ان في شغل اللي هو يعني الغاطس بتاعنا ده اللي هو الجزء ده عشان خاطر الكاميرا هنا بارزه عن الكلام ده، فهنعمل بهذا الشكل. هنيجي نقول له ماشي ممتاز، واديني بقى الكلام ده تمام ممتاز جدا. هاجي اقول له اعمل لي ديت كده انا عايز، وهات لي الكلام ده ممتاز. بس كده يعتبر عملنا اول قطعه تمام تمام جدا. بس طيب ده كده بالنسبه لاول قطعه من تحت اللي هي اللي تحت ديت كده. طيب عايزين بقى ناخدها نعمل البتاع اللي فوقيها ديت تمام، نعمل مثلا حوالي او ناخد مثلا دي كده ناخد دي كوبي تمام، بس طبعا بدون الخشب. وهنيجي نقول له والله تعالى الكلام ده هنمسك كده، وهنيجي نقول له يلا فوق تمام ممتاز. ممكن تبقى انستنس ممكن انستنس عادي ان احنا كده كده مش هنغير في الشكل بتاعنا تمام. وكده فتحناهم برضو. بس الفكره بقى عندنا ان انت محتاج دي يعني في بارز وغاطس جوه تمام، فانت ممكن هتاخد الكلام ده ترجعه مثلا حوالي كام، هنقول والله هنرجع هنا اتجاه الواي حوالي متر ونص، حوالي متر ونص تمام بهذا الشكل تمام تمام جدا. طبعا هناخد الكلام اللي فوق ده نصغره بس شويه بحيث ان هو يبقى لايق معانا على شكل ده هنا اهوت كده يبقى لايق معانا. ممكن حتى لو احنا عشان خاطر بس احنا عملناها انستنس ممكن نسيب دي ماشي، ونيجي نقول له والله تعالى حط عليه هنا تمام ممتاز، عشان خاطر بس ما نتخيلش من كتر الشغل بتاعنا او من كتر الخطوط بتاعتنا تمام تمام جدا. طيب
هنيجي نقول له بقى نعمل البتاعه ديت التيجان بتاعتنا. تمام، هنعمل اول تاج، هنيجي نقول له والله اديني هنا سبلاين، تمام، او ريكتانجل، تمام، بهذا الشكل. تمام، وتيجي تقول له والله حوله لي لسبلاين، وتيجي تقول له والله السبلاين ده انا عايز اديله اوتلاين اهو بهذا الشكل. ممكن لو باتجاه السالب يبقى -1/10. تمام، بهذا الشكل. تمام، مظبوط. ونديله نقول له اكسترود. تمام، الاكسترود بتاعنا يبقى كام؟ يبقى 30 سم. تمام، بالتقريب يعني. تمام، وهنيجي نقول له والله دي هتبقى على ارتفاع 3. تمام كده، ممتاز جدا. ماشي. في ايه تاني؟ ده كده الكلام ده مظبوط. ممكن يعني بالظبط زي ما احنا ماشيين ممكن نعمل بقى لوح الازاز، ناخد كوبي من الشغل بتاعنا ده، وهنيجي نقول له اديني هنا كوبي، مش انستنس، كوبي. وهنيجي نقول له اديني بقى الكلام ده صغره لي شويه، يعني سيب الاكسترود زي ما هي. هنسيب الاكسترود زي ما هي ونخش على السبلاين، ونيجي نقول له والله اديني مثلا على السبلاين ده، وهاتهولي مثلا حوالي كام؟ حوالي 48 سم. عشان خاطر انا عايز اعمل لوح الازاز حوالي كام؟ عايز اعمل لوح الازاز حوالي 3 مللي. تمام، يبقى هاجي اقول له هنا اديني 48 سم بس سالب. تمام كده اهو، هاجي اقول له -48 سم. تمام، ودي برضو كده هناخدها ونقول له سالب او بقى بالموجب بقى، موجب 48 سم بهذا الشكل. تمام، وهناخد دي ونيجي نقول له ديليت، وهندي الاكسترود بتاعنا، بس مش تبقى 30، هتبقى حوالي ممكن نقول انها 70 مثلا. تمام كده اهو، وهنيجي نقول له دي 70. تمام، خلاص كده دي خلصنا اول واحده. هنخش على الثانيه بقى اللي هو الجزء اللي فوق ده. تمام، وهناخد من هنا نيجي نقول له ريكتانجل برضو تاني. تمام، بس هناخد بقى اللي هو اللي من جوه، يعني ممكن ان احنا نعمل الحركه ديت، ممكن نمسك دي ودي ونعمل لها هايد. تمام، عشان خاطر بس ما نتلخبطش. ونيجي نقول له ريكتانجل بهذا الشكل، ونيجي نقول له والله يديهاني بقى حوالي الارتفاع بتاعه ممكن يبقى 15. تمام، ونيجي نقول له على ارتفاع 6 متر. تمام كده عشان خاطر يبقى عفوا على ارتفاع 6 متر مش 6 من 10، ارتفاع 6 متر بهذا الشكل. تمام، نتأكد بس ان الكلام بتاعنا كده مظبوط. تمام، ممتاز، ماشي كده، تمام الدنيا. وهنمسك دي وهنيجي نقول برضو ممكن ناخد منها كوبي. تمام، وهنيجي نقول له كوبي مش انستنس، وناخد دي نيجي نقول له نفعل السنابة، ونيجي نقول له تمام حطها لي هنا. تمام، وتيجي تقول له والله اديني هنا الاكسترود ممكن نشيله خالص ونحول دي لإيديتابل سبلاين، ونيجي نقول له السبلاين ده انا عايز السبلاين ده اللي هنا ده، هنقول له والله يديني اكسترود برضو 10، بس هنا هتبقى بالسالب، -10. تمام، زي ما حضرتك شايف بهذا الشكل. تمام، وهتيجي تقول له اكسترود 30، وهتاخد برضو الكلام ده كده كوبي، وهتيجي تقول له كوبي مش انستنس، وتيجي تقول له ديت هتبقى بارتفاع مثلا 15. تمام، او عفوا 5. وهنيجي نقول له ديت بقى يديني هنا السبلاين بتاعنا. انا عايز السبلاين ده. تمام، الداخلي ده هشيله خالص، وهمسك ده واطلع بيه حوالي 5 او -5. تمام كده اهو، تمام جدا، ممتاز. واروح على الاكسترود. تمام، انا كده يعتبر خلصت اول جزء بالنسبه لي. تمام، زي ما حضرتك شايف كده اهو. تمام،
نفس الشغل بتاعنا. طيب هنخش بعد كده بقى فين تاني؟ هنخش بعد كده في البلوكه الثانيه. تمام كده تقريبا الدنيا كلها ظبطت، بس فاضل ان انت تدخل البلوكات بتاعتك دي، هنخليها في الاخر خالص. طيب تمام. بعد كده في عندنا هندخل البلوكه الثانيه. هنخش بقى على البلوكه ديت، هنقول مثلا ديت متر وربع، ودي متر وربع، ادي كده 2 متر ونص. تمام. ودي ربع متر وربع متر، ادي كده 3 متر. تمام كده. ودي كده 4 متر، ودي كده 6 متر ونص، لان دي هنقول دي 2 ونص، ودي نص متر، ودي نص متر، يبقى كده انت بتتكلم 6 متر ونص. تمام كده. تمام جدا، ممتاز. يبقى احنا هنيجي نقول دي يبقى 6 متر ونص في 6 متر. هنعمل بالبوكس، وهنيجي نقول والله قطعة تانية كده جنب مننا، ونيجي نقول مثلا بهذا الشكل. تمام. نخش نيجي نقول والله دي هتبقى 6 متر، 6 متر، وهتبقى 6 متر ونص. تمام. العرض ده. تمام. ونشتغل عليه طبعا بارتفاع مثلا بقى ديت هتبقى دبل هايت. ممكن عشان شايفين ان دي 6 متر، يبقى دي ممكن تبقى حوالي بتاع 6 متر ونص. تمام. لوحدها ممكن تزيد، هنشوف. يبقى ده ارتفاعها 6 متر ونص مبدئيا بس. تمام. ممكن تبقى بقى 7 متر، ممكن نخليها 7 متر مؤقتا. تمام. طيب تمام ماشي. وهنيجي نقول والله احنا عايزين بقى ناخد الجزء ده هنحوله لداتا بولي. تمام. ونعمل برضو نفس الفكره، هناخد بقى الايدج دي، وهنيجي نقول له كونكت، وهنقول له 6. طيب هنبدا بقى ان احنا نحل او نظبط اللي هو المقاسات بتاعتنا. تمام. احنا جينا قلنا نبدا من اهل اليمين، ربنا يا رب يجعلنا من اهل اليمين. تمام. وهنيجي نقول له والله بوكس، انا عايز البوكس ده يبقى في حدود متر وربع مثلا، ممكن متر وربع. فهنقول والله احنا ممكن على الاقل، يعني انا مش لازم نخليها متر وربع، ممكن نخليها متر بس. ماشي. نجرب نخليها متر بس، ونيجي نقول بس هنرجع نصغرها تاني. يعني ممكن ان احنا نيجي نقول والله نجرب مثلا نخليها زي ما هي كده اهو، او ممكن نجيب الشباك اللي في النص ده، او ممكن نجيب بقى الايه الجزء ده نصغره خالص، ونقول والله، او ممكن نشيل خالص دي كده ونخليها متر ومتر، نجرب نخليها متر ومتر. لو لقيت ان هي صغيره تقول ان ممكن ان احنا نرجع نصغرها تاني، او نرجع عفوا نكبرها تاني. تمام. تمام جدا. يبقى نقول دي 6. تمام. ودي كده 6. تمام. نفس الكلام بتاعنا ده. تمام. تمام جدا. وهاجي اقول له والله دي اكسترود بارتفاع 7 بهذا الشكل، عشان خاطر تبقى ايه، تبقى كانها طويله شويه. تمام. ممتاز ماشي، انا موافق. وهاجي اقول له دي دبل بولي، واديني هنا اهوت الايدج بتاعتي. تمام. كونكت 6. تمام. وهبدا بقى ان انا اجي اظبطها. تمام. اقسط الكلام ده. تمام. هاجي اقول له والله دي متر، انا عايز دي تبقى متر في حدود متر، فهقسطها. وممكن ارجع لحضراتكم تاني عشان بس ما ناخدش الوقت، احنا الفكره ان المهم ان الفكره وصلت. طيب يا شباب، دلوقتي كده ظبطنا الدنيا اهي، الشباك اللي في النص والتقسيط قسطناه كده اهوت، ادي النص وادي المصمت وادي الكلام ده. طيب هنمسك بقى الكلام ده، نيجي نقول له الايدج دي كلها. تمام. او هنمسك مثلا دي كده، مش هنعمل لوب لا، عشان خاطر بس احنا عايزين حاجات معينه بس اللي نمسكها. طيب تمام. تمام. ونقول له كونكت طبعا على 1 مش على 6. تمام. وهنطلع لفوق كده شويه مثلا بهذا الشكل مثلا يعني، وهنيجي نقول له ماشي. وهنيجي نقول له والله انا عايز برضو نفس الفكره على هذا الاساس. اقول له برضو 80. تمام. هاجي اقول له والله مثلا انا عايز 80 بالظبط. هاجي اقول له اطلع لي بقى كده هنا. تمام. ممتاز. هاجي اقول له انزل لي بدي كده. تمام. ممتاز. كده احنا عملنا الكلام بتاعنا، الكاميرا بتاعتنا. تمام. وهاجي اقول له برضو نفس الفكره، فتحه الشبابيك او الابواب اللي احنا عملناها هنا هنعملها هنا. نيجي نقول له اكسترود السالب. تمام. بهذا الشكل. تمام. هاجي اقول له والله اديني بقى كده الكلام ده، وهاجي اقول له احذفها لي من تحت، خاطر بس الكلام ده ما يبقاش راكب على بعضه زي ما حضراتكم كده شايفين. تمام. كده احنا عملنا برضو البلوكات التانية. فاضل فيها ايه؟ فاضل فيها بس ان احنا
هنطلع بوزره بس كده اهوت من تحت، ان احنا ممكن، احنا ديت نسينا نعملها، ممكن نعمل اندو. تمام. وهنيجي نقول والله انا عايز مثلا نعمل الكلام ده بدل نمسك الاوبجكت بتاع ده الايدج ده، ونيجي نقول له ريموف. تمام. وهنقول له ايدج تاني من اول وجديد. تمام. وهنيجي نقول له 2، هنا بقى هنقول له كونكت 2. تمام. ممتاز. هاجي اقول له مفيش مشكله، انا كده كده انا هظبطها. تمام. لما هاجي اقول له والله انا عايز هنا البوكس بتاعي يبقى بهذا الشكل. تمام. ولكن هاجي اقول له ده الكلام ده يبقى 80. تمام. وهاخدها احطها هنا اهو، وهاجي اقول له امسك لي الايدج ديت كده. تمام. وهاتها لي هنا كده. تمام. هات الايدج دي بقى من تحت كده. تمام. ممكن نجيب الايدج دي كده بس لوحدها. تمام. وننزل لتحت شويه، يعني بطريقه يعني مناسبه شويه كده اهوت، حوالي مثلا ولتكن بهذا الشكل مثلا. تمام. نحتاج ان احنا نقللها او ننزلها مش مشكله. تمام. تمام جدا. طيب هنيجي نقول له والله اديني بقى كده الكلام ده. تمام. واعمله لي اكسترود السالب. تمام. سالب 10. تمام. بهذا الشكل زي ما حضراتكم شايفين. تمام. وساعتها هنسيبه ومش هنمسح اللي تحت دول زي ما عملنا في الثانيه. طيب هناخد دي بس، دول اللي هنمسحهم، الثلاثه دول بس كده، والباقيين دول هنسيبهم زي ما هم. طيب كده خلصنا البلوكه ديت. تمام. فاضل لنا نفس الحوار بتاع الثانيه دي. طيب تمام. هنا بقى هناخد دي، بس قبل ما ناخد دي في حاجه ثانيه احنا محتاجين نعملها. هنطلع بديت كده اكسترود حوالي، مثلا هنعمل هنا انسيرت. تمام. اللي جوه شويه حوالي بتاع 5 سم مثلا. تمام. وهنطلع برضو باكسترود. تمام. اللي فوق بقى. تمام. وليكن 5 سم. تمام كده اهو. تمام جدا. ممتاز. اللي احنا عملناه ده اللي هي الحته الجزئيه دي، شايف لو حضرتك داخله كده لجوه. طيب تمام. وهاجي اقول له اديني بقى هنا البتاع هنا هو بتاعتي هنا. ممكن امسح دلوقتي الايدج ديت، ممكن هنجرب كده نمسحها. تمام. كده يعتبر مسحناهم. تمام كده خلاص. وهنيجي نقول له والله اطلع من كده من الكلام ده، وهنيجي نقول له تعالى لي هنا ويديني على الجزء الخارجي اللي بره ده. تمام. اديني هنا مثلا وليكن ممكن بوكس، ممكن اللي هو الريكتانجل عادي. انا اقول له اكسترود برضه حوالي 15 سم، وهنيجي نقول له دي حوالي 7. تمام كده اهو. او ممكن 7 و5. 5. تمام. بهذا الشكل. وهتاخد بقى منها كوبي بهذا الشكل، ونقول له كوبي مش انستنس. تمام. وهتاخد تيجي تقول له شيل الاكسترود ديت، حولها لي لإيديتور سبلاين، وهات لي السبلاين ده. تمام كده اهو. ويديهولي بالسالب 10. تمام. تمام جدا. ممتاز. واقول له اديني هنا الاكسترود بتاعي 30. تمام. زي ما حضراتكم كده شايفين. وهناخد برضو ونيجي نقول له واحد تاني لفوق. تمام. هنقول له كوبي. تمام. هنقول له دي هتبقى 5. تمام كده اهو. وهنمسك السبلاين، هنمسك الداخليه دي ونشيلها، ونمسك الخارجيه دي ونيجي نقول له اديني هنا -5. تمام كده. ممتاز جدا الكلام ده. هنقول له اكسترود. احنا كده يعتبر عملنا الجزئيه الثانيه. طيب ده كده القطعه الثانيه بتاعتنا بمنتهى السهوله. طيب تمام. هنخش بقى على القطعه الرابعه، او عفوا القطعه الثالثه. تمام. وهنيجي نقول هنفرض مثلا نعدهم. انا كنت عددهم قبل التسجيل عشان خاطر بس ما نطولش على حضراتكم. كانت حوالي تقريبا 50 قطعه. تمام. ال 50 دول هنضرب 50 في 5 ب 2.5. 2.5 وعندنا ال 50 في 2.5 هتبقى حوالي، يعني انت مثلا لو جيت قلت 50 في 5 ب 2 متر ونص، و2.5 في 50 برضو 125 زائد ال 2.5 كده بتتكلم في 3.75. تمام. يعني الكلام ده كده 3.75 3 متر ونص، قول 3.75. يعني الشباك هنقول لو مثلا لو سايبين الحته دي برضو متر وربع. تمام. يعني الشباك بتاعنا 2 متر ونص. تمام كده اهو.
تمام جدا، ممتاز. ده غير بقى طبعا الجزء بتاع اللي هو الخارج ده. تمام، بس خلينا الاول نمسك الجزئيه دي. طيب، هنمسك دي قطعه بقى ثالثه. تمام، وهنيجي نقول له والله انا عايز البوكس ده كده، وليكن برضو في 6. تمام، ده كده ده هيبقى 6، وده هيبقى 3.75. 3.75 الكلام ده. تمام، اللي هما الاثنين اللي فوق بعض دول. تمام، هاجي اقول له اديني كوبي من الكلام الجميل اللي احنا عاملينه ده. تمام، وهاتولي هناك كده. تمام، ماشي، وليكن هنا انستنس. تمام، ده انستنس عادي. هناخده من اول هنا، وهنيجي نقول والله احنا عندنا في عندنا 2.5، ودي هتبقى 175، اللي هي تقريبا حوالي كام واحده؟ لو قلنا 175. تمام، 175 على 5 بتساوي 35 واحده. طبعا ده مش هينفع لان احنا عندنا برضو كمان انصاص. يبقى ممكن تيجي تقول المسافه بتاعتنا اللي هي 5 سم يبقى على 7.5 يبقى 175 على 7.5. تمام، يعني تقريبا 23 واحده تقريبا، هتبقى في حدود 23 واحده. طيب، الكلام ده قد ايه؟ الكلام ده تقريبا حوالي، لو رحنا هنقطع على الميجر. تمام، حوالي هنزود له كمان 50، يعني 10 وحدات. تمام، هناخد ديت كده كمان كوبي عشان خاطر يبقى ممكن هنزود، او ممكن نيجي نقول بقى ايه هنا 5 مثلا، ناخد 5 ونزودهم عليها ونجرب كده ونشوف الكلام هيبقى شكله عامل ازاي. انستنس. تمام، وهنشيل دي واحده منهم. تمام، وهناخد دي كده، وهنيجي نقول له اسلي دي كام؟ تمام، 155، لسه فاضل كمان 20. هناخد كمان 5. تمام كده اهو تقريبا بهذا الشكل. تمام، تمام جدا. وهناخد دي كده، وهنيجي نقول له والله احنا واخدينهم. تمام بقى، يعني 23 وحدايه زي ما اتفقنا. وهنيجي نقول له والله بهذا الشكل حط عليه هنا. طيب تمام، ده كده الجزء بتاعنا اللي هو الايه اللي مش هيتم اصابته باي حاجه، او مش هنعرضه لاي ايه، لاي تعديل. هناخد بقى برضو اجزاء، الاجزاء ديت برضو كده هناخدها، ونيجي نقول له اديني هنا كمان بقى بس كوبي مش انستنس. تمام، كوبي. تمام، وهنشيل دي. تمام، وهناخد بقى كمان برضو حوالي مثلا وليكن 5 مثلا. تمام، او 6. وهنيجي نقول له والله اديني الكلام ده كده هنا، ده كده هنا انستنس. تمام، من الكلام ده. طيب تمام، ممتاز. هاجي اقول له والله شيل دي. تمام، وهبدا بقى ان انا اجي اقول له هنعد من هنا اهو 23 20 ادي كده، و3 كمان ادي كده دول لوحدهم. يبقى هنمسك دول، وهنيجي نقول له والله انا مش عايزهم بطول 3. تمام، انا عايزهم بطول مثلا وليكن 80 سم. ده هنا ده هنقول له ده 3، احنا نسينا ان احنا نظبطه مش مشكله. وهناخد دول. تمام، وهنيجي نقول له ارفعهم لي على ارتفاع 2.2. تمام، ممتاز جدا الكلام ده، ممتاز. ده هنا بقى الباقي. تمام، هنفتح بيه الجزء بتاع الشباك بتاعنا. ممكن نحول الشكل ده لإيديتابل بولي، ونيجي نقول له هنا إيديتابل بولي، وهناخد الايدج ديت كده. وهنيجي نقول له كونكت ويديني 2. تمام، بهذا الشكل مثلا. هنفتح كمان، ممكن تبقى مثلا 5 مثلا، نجرب. ممكن تبقى 32 مثلا بهذا الشكل. ماشي، موافق تقريبا يعني. وهنيجي نقول له اديني كمان كونكت. تمام، ولكن قللها لي، خليها لي 1، دي خليها لي 0. ماشي بهذا الشكل، انا موافق. تبقى بحيث ان هي تبقى بهذا الشكل. وهاجي اقول له اديني هنا بوليجون اللي اكسترود لسالب 10. تمام، بهذا الشكل كده احنا عملنا يعتبر القطعه الثانيه او القطعه الثالثه. تمام، وهناخد كل ده، وهنيجي نقول له اطلعها لي كده وتطلعها لي لفوق انستنس. طيب ده كده بالنسبه للجزئيه دي. تمام، هنعمل بقى الكلام ده الجزء ده كده. تمام، وهنيجي نقول له والله انا عايز مثلا برضه اعمل نفس التاج ده. في عندنا بقى هنا طبعا دي هتبقى اكبر من دي. يعني مثلا ممكن هنا هننزل، هنيجي نقول بقى مثلا نعمل ايه الجزء بتاع البعيد ده، او اللي هو اول حاجه ممكن نقول ديت مثلا كام؟
1 2 3 4 5 6 7 8 برضه هنقول 10. تمام. ودي هتبقى مثلا في ايه في متر، يعني مثلا لو قلنا ديت 75 او 75 في متر ونص. تمام. كانها مستطيل. تمام كده هناخد نقول بوكس. تمام. وليكن ده ابعاده هيبقى متر ونص مثلا في ال 75 مللي مثلا. تمام. بهذا الشكل. تمام. طبعا ده وهنلف حوالين منه الكلام بتاعنا. طيب تمام ماشي. هناخد حوالي بتاع كام؟ هناخد حوالي بتاع ممكن ناخد 10. تمام. بهذا الشكل. طيب تمام ماشي. وهنيجي نلف. ممكن تيجي تقول له والله انا عايز الف الكلام ده كده. هنشغل بتاعة دي اللي هو الزاوية نخليها 90. نيجي نقول له ماشي. ونيجي نقول له والله اديني هنا بهذا الشكل انستنس. تمام. ولكن هنخرجه شوية. ممكن نخليه كده هنا. ممكن ناخد بقى من هنا نقول نحطها لي هنا انستنس برضه. تمام. ونمسح دي كده عشان بس ما يبقاش فيه حاجتين على بعض. تمام. ونيجي نقول له والله اديني انستنس. هنشيل دي كده. مش مشكلة ان دي تبقى يعني عادي. وهناخد دي كده. هنيجي نقول ماشي. تمام. انستنس. وهناخد الكلام ده ممكن نيجي نقول له هنا انستنس. تمام. بهذا الشكل. تمام. ممكن طبعا تشيل دي. تمام. كده تقريبا الشكل عندنا مظبوط يعني تقريبا. تمام. تمام جدا. طيب انا ده هحطه على بعد قد ايه؟ تمام. اقول لك والله ممكن انا عايز اعمل دي مثلا حوالي الكلام ده ممكن يبقى على حوالي 2 متر 2 متر ونص. ممكن نخليها 2 متر دي لو او 2 متر ونص مثلا. تمام. وهاجي اقول له والله اديني 2 متر ونص. تمام. بهذا الشكل. هاجي اقول له والله اديني هنا 2 ونص مثلا. ممكن طبعا دي تبقى اكبر شويه. تمام. عشان خاطر هتخش هنا في الجزء ده. تمام. فهنيجي نقول والله دي مثلا بدل ما هي 375 لا دي مثلا هتبقى كام؟ احنا قلنا الجزء بقى الفاضي ده. تمام. وممكن نعتبره يعني هو تقريبا نفس المسافه ديت اللي هو 375 او اقل سيكه. فهنقول والله اللي هو تقريبا 2 متر وربع عشان خاطر نقفلها كلها تبقى 6. تمام. فهنيجي نقول والله احنا عايزين الشكل ده يزيد عندنا يبقى بدل ما هو كده يبقى 6. تمام. هيبقى بهذا الشكل 6 تقريبا يعني. تمام. فهنيجي نقول ماشي. تعالى لي كده. اول حاجه هنقول هناخد دي. ممكن ناخد ديت نعملها سبلاين وهنبقى ناخد منها كوبي بعدين. تمام. سبلاين. وهنيجي نقول له والله اديني هنا 10 سم. تمام. اوتلاين. تمام. بهذا الشكل. تمام. وهنيجي نقول له اكسترود 30 سم. تمام. بهذا الشكل. تمام. وهنيجي نقول له اديني برضو هنا كوبي بس او هناخد السبلاين ده. تمام. تمام كده اهوت. وهنقول له دي اتاتش. هننزل تحت نقول له دي اتاتش. وهنيجي نقول له اكسترود عادي. وهنمسك هنا الشيبس. وهنيجي نقول له هات دي كده. تمام. ودي هاني كده اكسترود عادي جدا. بس هيبقى مثلا وليكن 1 من 100. تمام. بهذا الشكل. ماشي. تمام. وهنيجي نقول له والله هات الجيومتري تاني او اول تاني. وبعد كده نطلع بدي كده. نيجي نقول له ناخد عشان احنا شغالين 2 ونص مش مشغلين الثلاثه. تمام. وهنيجي نقول له والله تعالى كده. تمام. كوبي مش انستنس. وهناخد نفس الفكره هنا وهنيجي نقول ده هيبقى 7 من 10 ولكن في السبلاين بتاعنا هنخليه سبلاين عادي. تمام. هناخد دي كده اهوت. هنقول الاوتلاين بتاعنا هيبقى سالب 48. تمام. وده هنيجي نقول له ان هو هيبقى كمان بهذا الشكل. تمام. وهناخد دي كده ونمسحها. هناخد دي كده ونمسحها. ونيجي نقول له شكرا كده اهوت. احنا كده جاهزين. طيب انا كده اهوت انا عايز بقى ايه اشيل الكلام ده يعني ابعد الكلام ده شويه او ازحزح الكلام ده كده سيكه خاطر يبقى داخل معانا برضه زياده. تمام. يعني همسك دي كده ودي كده. تمام. فهم جاي بعيدها حوالي بتاع مثلا نص متر مثلا ولا حاجه. تمام. بهذا الشكل تقريبا يعني. تمام. ممكن نقول نص متر. ممكن بعد كده نبقى نزودها او نقللها زي ما احنا عايزين. وهناخد الكلام ده وهنيجي نقول ارفع الكلام ده لفوق. هناخد برضو ممكن نعمل بقى هنا بقى الكلام ده ريكتانجل من فوق كده على طول اسهل. بس احنا ممكن ناخد الكلام ده نعمل له هايد سيلكشن. وهنيجي نقول له والله هنا هات لي ريكتانجل. والريكتانجل ده
هنزيده مثلا من الناحيه دي شويه، تمام. هنقول له سبلاين، تمام. وهناخد هنا سيجمنت ده، هنيجي نقول له مثلا في حدود نعمل له ازاحه في حدود النص متر كده، سالب نص متر بهذا الشكل تقريبا، او ممكن تبقى كمان شويه زياده جوه، ممكن ان احنا ندخلها كده كمان شويه، وهنيجي نقول له تمام. وهنعمل، او بدل ما نعمل كده ممكن نقوم جايين عاملين الاوتلاين بتاعنا، تمام بالظبط. وهنيجي نقول له والله احنا عايزين بالسالب هنا سالب 10 بهذا الشكل. بس دي هتبقى مثلا، انت لو جيت بقى عايزين نشوف شكلها الاتجاه ده، تمام، انت بتحس ان الاثنين تقريبا فوق بعض يعني بنفس الشكل، تمام. فدي عشان خاطر راجعه شويه كده لورا، تمام. فهنشوف يعني احنا مثلا دلوقتي هناخد دي مثلا، لو دي راجع نص متر، ودي مثلا قلنا متر ونص، تمام، يبقى دي هتبقى 2 متر مثلا، تمام كده اهو. يبقى مثلا هنيجي نقول دي هنمسكهم كده اهو الفيرتكس بتاعتنا، تمام. اول كده ناخدها نقول الكورنر، وناخد نقول ديت هتبقى زياده متر او 2 متر، تمام بهذا الشكل تقريبا. هنيجي نقول ماشي تمام، يعني تقريبا دي اقل من دي بشويه فعلا زي ما احنا شايفين كده اهو. وهنيجي نقول له هنا اكسترود 30 على بعد او على ارتفاع 6 متر. ممكن ناخد السيجمنت بتاعتنا اللي جوه دي، او السبلاين اللي جوه الداخلي بتاعنا ده، وناخده ونعمل له كوبي، تمام، دي اتاتش، ونقول له اكسترود. وناخد السبلاين ده نقول له اكسترود، ولكن برضه نفس الفكره 1/100، تمام. او ممكن عفوا لا مش 1/100، ممكن تبقى 15 بتاعتنا، تمام. وهننزله بهذا الشكل، ونرجع نرفعهم مره ثانيه، وهنزود، هنيجي نقول والله كمان 6 و15 ماشي مش مشكله، حاضر. ونيجي نقول له والله عايزين تبقى بهذا الشكل تقريبا. احنا كده محتاجين ان احنا نرفعها، يعني ناخدها ازاحه في اتجاه الواي بقى. هنقول له 15، تمام، تمام جدا مش مشكله، ممتاز كده. كده يعتبر دي تقريبا خلصت. بس الفكره بقى هنا هوت ان انت نرجع تاني للصوره بتاعتنا، هي باينه ان دي اقصر من دي، باينه يعني، تمام. ولكن احنا هنجرب ونشوف الدنيا، لو كده اهوت هنعمل لها ازاحه ونطولها. طيب تمام، دي هنمسكها، هنيجي نقول على ارتفاع 3 متر بهذا الشكل بالظبط، تمام كده اهو. كده تقريبا دي خلصت. وهناخد دي كده ونحطها بهذا الشكل. هناخد كده دي بالسنابه، ونيجي نقول له بخليها لي هنا، تمام بهذا الشكل. وهناخد الكلام ده كوبي، او ممكن انستنس، ماشي انستنس، ولكن هنمسك دي كده البوكس ده، ونخليه بدل ما هو متر ونص ممكن نخليه 2 متر او حاجه زي كده، او 2 متر ونص، نجرب، تمام. ايه هنيجي نقول له والله نحطها لي هنا كده تاني، ونبدا نكمل الكلام ده. يعني هناخد ده، تمام، وهنيجي نقول له اقفل عليه، ويزود لي بقى الكلام ده كده هو بهذا الشكل انستنس، ماشي. وهناخد الكلام ده نيجي نقول ديليت، او مثلا قبل الديليت معلش سوري، هنقوم جايين واخدين دي عشان بس ما نتلخبطش فيها والحاجات تبقى فيها راكبه على بعض، او الاوبجكتس راكبه على بعض. وناخد دي ونشيل، وناخد دي كمان ونشيل. طيب تمام ممتاز. ممكن ان احنا نعمل بقى حركه ثانيه، بدل ما نقعد نوزع ونعمل، هنقوم جايين واخدين دي كده، تمام بهذا الشكل، ونيجي نقول له والله شيل ده، ونيجي نقول له ديليت، ونقفل عليها، ونيجي نقول له حطها لي هنا انستنس، تمام بهذا الشكل. طبعا عشان نسينا ان احنا نعملها ميك كوبي او ميك يونت، تمام كده اهوت. وهنيجي نقول له متر ونص، تمام بهذا الشكل. طيب تمام ممتاز. ده كده تقريبا شكل القطعه بتاعتنا. هناخدهم بقى نرصهم جنب بعض، تمام. احنا كده يعتبر عملنا الشغل بتاعنا. هنيجي نقول دي احنا عملنا دي 6 ودي، والثانيه دي 6 ودي 6 ونص تقريبا، تمام. فهنزود عليهم 2 ونص و2 ونص، ادي كده 5 وعندنا 18 ونص، ادي كده بتتكلم في 23 ونص. يبقى احنا هنعمل بقى السور بتاعنا، تمام. هنعمل السور بتاعنا مثلا هنا، وليكن مثلا حاجه هنا كده، هنيجي من البوكس، وليكن مثلا الطول ده ممكن مثلا 25، ده مش فارق معانا يعني بدرجه كبيره، ده كده مش باين معانا، هنقول 25، تمام. في هنا ده العرض ده هيبقى 12،
الكلام ده هيبقى مثلا هنيجي نقول روتيت من هنا انستنس، او ممكن بدل كده ممكن ناخد دي كده نيجي نقول له روتيت من هنا كوبي مش انستنس، وهنخلي دي عرضها كام؟ عرضها 23 ونص مثلا. تمام، هنيجي نقول له تعالى تعالى حط دي كده هنا. تمام ممتاز. وهناخد دي كده ونعمل لها ميرور في اتجاه الاكس والواي. تمام انستنس، وهنيجي نقول له تعالى اقفلها لي من هنا كده. طيب تمام ماشي كده، احنا يعتبر عملنا الكلام ده. هنعمل بقى حركه ثانيه اللي هي ايه؟ هنعمل لاين. ايوه لاين مش بوكس. تمام، او ريكتانجل حتى. تمام، وهنيجي نقول له والله اديني الكلام ده كده اهو كده هنا. تمام، واديهولي مثلا وليكن سبلان، حولهولي سبلان. هنعرف ليه دلوقتي عشان نعمل الارضيه بتاعه القشر. طيب هنمسك الكلام ده ونيجي نقول له الارتفاع بتاعنا 2.5. الارتفاع بتاعنا هيبقى 2.5، وهنبدا بقى ان احنا ندخل الكلام ده فيه. بس قبل ما ندخل الكلام ده فيه هنيجي نقول والله انا عايز اسيب من هنا 2.5. تمام، بوكس بقى. تمام، كده كده مش فارقه معايا. تمام، هقول له 2.5، هاخده من هنا كده وهاخده ده كده اهوت، وهقول له اديني 2.5. تمام، بهذا الشكل. طبعا ممكن بقى ان انت تطولها زي ما انت ما عايز. تمام، عشان خاطر بس ايه نبقى اسمنا ان احنا نبتدي بدايه يعني كويسه ان شاء الله، او ندخلها بطريقه مظبوطه ان شاء الله. تمام، وهاجي اقول له مثلا هسيب من ورا 2.5 مثلا، او هقول له مثلا لف لي دي كده اهو. تمام ماشي مش مشكله، وهقول له لف لي دي كده اهو، وهقول له اديني دي كده انستنس. ماشي، عشان بس يبقى اسمي ان انا داخل على الشغل بطريقه كويسه تقريبا مثلا يعني بهذا الشكل. مش تفرق معانا، بس يعني مش تفرق معانا اللي هو الدخله ديت كده، بس اهم حاجه الحيز ده، الحيز ده. طيب تمام، هاخده ده كده اهو، فاجي اقول له والله انا عايز بقى ادخل او احط، نشيل السنابه، مش ضروري نفعل السنابه. تمام، تمام، انا عايز ادخلها من الاساس، سيبك من الدروه نفسها. ايوه تمام كده اهو. هاجي اقول له دخلها لي لورا. تمام، بهذا الشكل. فهاجي اقول له اديني دي بقى جنب منها كده. ولكن احنا عندنا هنا بقى في حاجه بقى لازم نستخدمها او نشتغلها، الا وهي ان دي بارزه عن دي، يعني دي داخله غطسه لجوه. تمام، فهنيجي نقول له والله غطس لي دي شويه لجوه حوالي، يعني مثلا انا لو جيت قلت والله انا عايز دي شغل السنابه، فهاجي اقول له والله اديني دي كده هنا كده. تمام، بس هاجي اقول له والله اديني اوفست لورا. تمام، نص متر. تمام، نص متر انا موافق كده. تمام، بهذا الشكل. نيجي بقى هنا هنخش على الكلام ده. طبعا هنخش نزنق الكلام ده او ندخل الكلام ده لجوه شويه. تمام، زي ما انت حضرتك شايف دي دخلت جوه دي، فهندخل الجزء بتاعنا لورا. او لا، احنا ما خدناش بقى نص متر، يعني احنا ممكن نرجع تاني. تمام، احنا هنرجع لورا شويتين، يعني هناخد الجزء الداخلي ده تقريبا بهذا الشكل، هنرجع نيجي نقول نص متر بهذا الشكل. تمام ممتاز. تمام تمام جدا. طبعا انا ما يهمنيش برضو لسه برضو عند نفس الكلمه، ما يهمنيش الجزء اللي ورا ده يطلع قد ايه. ممكن ان احنا نمسك بقى الكلام ده كله ونطلعه قدام، لسه هنشوف. تمام، فديت دخلناها نص، وهنبدا ان احنا ندخلها كده اهو تقريبا بهذا الشكل، فتبقى كده بحيث ان دي داخله كده. تمام ممتاز. وهنمسك بقى الجزء الثالث بتاعنا وهنحطه جنبهم، جنب القطعه بتاعتنا. بس تاكد ان انت ماسك كل حاجه. تمام كده ماسكين كل حاجه، وهنبدا ان احنا ندخلها بقى هنا اهوت. برده ممكن تبقى بهذا الشكل. نستنى كده نخش من جوه ونقرب، وهنرجع شويه بقى شويه حلوين كده بهذا الشكل. يعني بص احنا ممكن نعمل حركه نساوي دي كده. طبعا احنا يعني عشان خاطر نسينا دي كنا عاملين لها هايد. تمام، فهنخش نحطها هنا. تمام، وهنيجي نقول هايد اند سelection، هناخد الكلام ده وهنعمله كده. تمام ممتاز. تمام كده تمام جدا. وهنمسك الكلام ده. تمام، ده كده هي بقت لوحدها. تمام، وهنيجي نقول له والله
انا عايز دي تبقى تقريبا يعني زي ما حضرتك شايف كده، اللي تحت دي هتبقى اكبر او داخله على اكبر، اللي فوق هي اللي هتبقى زي اختها. تمام تقريبا يعني بهذا الشكل. طبعا نسينا نعمل 5 سم، مش مشكله، ممكن نبقى نعملها عادي يعني. بس المهم ان الفكره بتاعتنا ان دي ممكن ترجع شويه كده، نعمل بالاتجاه. تمام نرجع كمان شويه تقريبا بهذا الشكل، ونبدا بقى ان احنا ندخلها كده بالتقريب. يعني انا شايف ان دي غطسه، يعني انت لو جيت حركت كده اهو دي كده هنا، او يعني غطسه شويه عن، انا شايف ان دي غطسه شويه بسيطه يعني عن الكلام بتاعنا. فاحنا ممكن نعمل حركه تانيه. تمام زي ما دي كده هتبقى زياده، دي زياده برضو. ايوه تمام. تمام بس ديت بقى اللي جوه هو ده اللي هناخده نعمل له داخل شويه، يبقى داخل شويه كده اهو، مثلا حوالي نص متر بهذا الشكل. ونبدا ان احنا نطول ده، عشان كده جينا قلنا ان احنا ممكن نطولها وممكن ما نطولهاش. تمام جدا. وهناخد الكلام ده نيجي نقول طولها لي، او ممكن نحولها لايديتابل بولي. تمام عشان خاطر نمسك كده الشكل ده، ونيجي نقول اتاتش. تمام بالكلام ده كده، وهنمسك الفيرتكس بتاعتنا وهنيجي نقول له تعالى كده لجوه، ويدخلها لي مثلا وليكن ده 11. تمام عشان تبقى شايف ان دي داخله كده لجوه كده. تقريبا يعتبر خلاص خلصنا الموديلنج بتاع الشغل بتاعنا. ممكن بقى ان احنا نبتدي نحط الكاميرات. يعني طبعا ده كده بقى خلاص هنشيل كل الكلام ده، هنشيل كده دي وهنشيل دي. تمام وهنشيل دي. تمام ممكن ناخد الكلام ده كده اهو ونطلعه حوالي بهذا الشكل، يكون مثلا 2 تقريبا يعني. ده كده الطول ده مش فارق معايا قوي. هاجي بقى ادخل اول حاجه اعمل اللاين ده اللي احنا عملناه. تمام احنا لسه عملناه ايوه. تمام وهاجي اقول له اديني هنا شيبس، هات اللاين ده وحوله لي سبلاين. وهقول لك بقى هنا اهو ايه نعمل حركه حلوه. تمام هنمسك الاوبجكتس دي كلها. تمام ادي كده دي 1 2 ادي كده 3. هنمسك برضو اللي جوه دي كمان، لا مش الخشب بتاع البند ديت. هنيجي نقول له ماشي، وهنمسك بقى كل واحده هنعملها ريكتانجل. تمام ونشغل السنابه طبعا على الارض. تمام وهنيجي نقول له ديت كده لا، دي هنقول له ماشي. وممكن بعد كده بقى انت تبدا تطولها، بس خلينا في الثلاث مربعات دول بس دلوقتي، او ثلاث مستطيلات دول. ونيجي نقول نحول واحد منهم فيرتيكال سبلاين، ونيجي نقول له اتاتش ادي كده 3. تمام بعد كده هنيجي نقول اما هيد اول. بعد كده هنمسك الشيبس تاني وهنيجي نقول هات دي كده. تمام وهنعمل هايد اند سelection او ايزوليت. تمام وهنبتدي بقى نمسك الكلام ده، نيجي نقول سبلاين تاتش مالتي، او نعمل العكس عشان خاطر دي هي اللي فيها الاكسترود. تمام هنمسك دي كده، او لسه ما عملناش فيها الاكسترود فمش تفرق يعني، ماشي خلاص حاضر. تمام وهنقول له اتاتش ونبدا بقى نخش على سيجمنت. تمام كده اهو ونمسح الكلام ده ونيجي نقول له اديني فيرتكس مش ريفاين بقى، هنقول له كونكت. طيب يا شباب كده دلوقتي ظبطنا الارضيه دي. تمام هنديها اكسترود حوالي قد ايه؟ حوالي ممكن نقول 15 سم او ممكن نقول 30 سم، بس خلينا نقول 15 الاول، خلينا 30 مش 30. تمام كده تمام جدا. او ممكن لا عفوا الارضيه دي تبقى 1/100 عفوا سوري. وهناخد السبلاين ده. تمام وهنيجي نقول والله عايزينه كوبي. تمام كده اهو دي اتاتش. تمام وناخد اكسترود وهنقول له تعالى هدي كده ويديني اكسترود تاني، بس المره دي هيبقى 30. فهنطلع بيه ده كده اهوت وهنيجي نقول له تعالى كده. تمام ممتاز. نغير لونه بس عشان يبقى واضح، وليكن مثلا هذا اللون. تمام وهنقول هايد اول وهنمسك الجيومتري او اول ونيجي نقول له تمام. بعد كده هنمسك بقى كنترول اي. تمام كده اهو ممتاز. وهنرفعها ديت على ارتفاع مثلا 30. تمام كده اهو ممتاز جدا ماشي تقريبا يعني. تمام كده تمام جدا. نبدا بقى ان احنا ندخل البلوكات بتاعتنا. تمام دي كده البلوكات دخلناها، لسه هنشوف بقى هنعمل فيها ايه. بس الاول في جزئيه مثلا يعني اهو ما خدناش بالنا منها او نسيناها شويه. هناخد دي وهناخد دي وهنيجي نقول له ماشي تعالى اهو. تمام زي ما حضراتكم كده شايفين. هنيجي نقول هات دي كده بهذا الشكل. وممكن نعمل هنا define نقطة أو نقطتين، وهناخد هنا
الفيرتكس ديت بهذا الشكل، هناخد النقطة دي كده نعدلها تقريبا كده بهذا الشكل، وهنيجي نقول له كده تمام. وبس قبل ما نديها اكسترود ممكن نلغي الاكسترود دي كده او نطفيها بس مؤقتا، وهناخد دي ونعملها نفس الشكل بتاعنا عشان دي كنا ناسيينها فعلا، عشان لما نيجي نعمل بعد كده الجزء بتاع العشب ما بيبقاش متداخل مع المبنى بتاعنا. تمام تمام جدا. هناخد دي كده وهناخد دي كده، تمام، وهناخد ريفاين وهناخد هنا اقول له بالظبط تمام، اقول له اكسترا. تمام تمام جدا. همسك دي واقول له اديني اكسترا كمان كده، احنا مش هنزل ده كده مبدئيا بالنسبه لي. طيب دلوقتي بقى لاحظوا ان الفايل هيبتدي يتقل معانا شويه عشان خاطر احنا مدخلين شجر كتير. تمام، هنبتدي بقى ندخل هنا البلوكات. تمام، هنمسك بقى هنا البلوكه ديت كده، نمسك نقول اتاتش، نعمل دول اتاتش لبعض كده اهو. تمام، وهنمسك ديت كده، هنيجي نقول اتاتش لبعضها كده. تمام ممتاز جدا. طيب هنمسك اول واحده ديت مثلا وهندخلها مثلا هنا، نقول والله دخلها لي هنا كده بهذا الشكل. نقول مثلا هنا ديت كده نشغل السنابة. ممكن ان احنا مثلا عشان خاطر انا كنت شغال بمقاس غير المقاس، فممكن نمسك الفيرتكس ديت كده ونجي مدخلينها شوية عند هذا الشكل، وهنمسك الكلام ده نقول والله عايزينه يبقى كده بهذا الشكل تقريبا. ممكن ان انت عايز تبيتها هنا او ممكن تدخلها لجوه كمان، يعني انا لا انا عايز امسكها بقى. تمام، هاجي اقول له لا انا عايز ادخل الكلام ده لورا كمان شويه عشان خاطر في الصوره هو يعتبر داخل اكتر من كده، يعني مثلا هو كده هو كان هنا. تمام تمام جدا ممتاز. وهمسك بعد كده الشباك التاني، هتمسك دي وتيجي تقول له والله وديها لي هناك. تمام بهذا الشكل. هاجي اقول له والله اديني بقى الكلام ده هنا كده، وده كده هنا باين انه تقريبا صغير. تمام، فهناخد دي كده وهنيجي نقول له والله هات الكلام ده. تمام تمام جدا ممتاز. وهناخد برضو نفس الفكرة دي كده دي ودي، وهنطلعهم لفوق مع دي كده اهوت، وهنيجي نقول له ايضا سelection. تمام، وهناخد دول كده وهناخد نقول له كوبي. تمام بهذا الشكل ماشي بهذا الشكل تقريبا. في ايه هنا تاني كده هنا خلاص تمام ممتاز. بس هنرجع بقى نقول له ديت كده دخلها لي هنا، نمسك نيجي نقول له دخلني هنا الكلام ده اللي جوه كده، بس ده عشان خاطر دي 2.5، فهنمسك نيجي نقول له دي 3 بهذا الشكل. تمام تمام جدا ممتاز. هنمسك بعد كده ايه تاني، هنمسك الكلام ده ايه، هنيجي نقول له تعالى هنا. تمام، ممكن بقى ان انت ترجعها لورا شويه على حسب بقى، شوف انت ترتيبك، يعني انت ممكن تمسك بقى البوليجونز ديت كده. تمام، تيجي تقول له والله تعالى كل الكلام ده، تيجي تقول له والله انا عايز مثلا الكلام ده. تمام، يبقى بهذا الشكل. عفوا لا، يبقى هنا بقى في الجزء ده احنا سرحنا بس كده. تمام، هنيجي نقول له تمام بهذا الشكل. تمام، طبعا هنحتاج ان احنا نصغرها ماشي مفيش مشكله. هنجي ماسكين هنقول له اعدل دي كده. تمام، وانا كنت كده كده اصلا انا، طب انا ايه اللي اتغير؟ انا كنت عاملها بمقاسات قبل كده، كنت بجرب فيها برضو عشان خاطر ما ينفعش ان انا ابقى بقدمها لحضراتكم وانا مش مجربها يعني. تمام تمام جدا. طيب ممتاز. هناخد كده الكلام ده وهاجي اقول له برضو نفس الفكره. تمام، هرص البلوكات. تمام، وهرجع لحضرتك عشان بس ما نطولش وقت الفيديو. طيب يا شباب كده تقريبا خلصنا الموديلنج. تمام، وعملنا الشغل بتاع دخلنا كده البلوكات فيها وظبطنا الدنيا الحمد لله. تمام زي ما حضراتكم كده شايفين. تمام، هنحط الكاميرا. تمام، وهنقول والله كده كفايه على الموديلنج ونبدا نخش في
الماتيريال والاضاءه. هناخد هنا الفيري فيزيكال كاميرا، وهنيجي نقول له والله عايز مثلا حاجه بهذا الشكل. شغل بس فلتر الكاميرا، تمام، عشان نبدا نشوف، نحط الكاميرا بس عشان خاطر نبدا نشوف الشغل بتاعنا ماشي ازاي. تمام، نبدا بقى نيجي نقول له والله اديني كده الكلام ده. تمام، طبعا احنا هنرجع بقى نتكلم في النقطه اللي احنا كنا قايلين عليها، اللي هي مقاس الصوره. مقاس الصوره هنا اللي هي كام؟ هنكليك يمين ونقول له فايل انفو، تمام، وهنقول هنا 1080 في 1070. تمام، هنقول له والله هنا 1080 1070، تمام، بهذا الشكل. هنبدا بقى ان احنا نبدا نرجع، نبدا نتقدم، نظبط وضعيه الكاميرا بتاعتنا. هايد سيلكشن بس الكلام ده، تمام، ماشي كده ابتدينا نرجع. نتقدم كمان سيكا، تمام، ممتاز الكلام ده. نيجي بقى هنا نظبط الكلام ده، نحب ان احنا نرجع شويه. طيب يا شباب، ده كده شكل الكاميرا بعد ما ظبطناها، تمام، زي ما حضراتكم شايفين، تمام، تقريبا يعني نفس الكلام، طبعا باختلاف البلوكات، يعني البلوكات هي بقى اللي عامله الفكره يعني كلها. فالفكره هنا بقى ان ممكن بقى اختلاف او يعني ده عشان خاطر بارز وغاطس شويه، البارز والغاطس بتاعنا في ممكن يبقى فيه مشكله مثلا، تمام، او مش مشكله، يعني هو انت لو جيت خدت بالك هتلاقي ده نص وده نص، يعني فعلا لسه بالماتيريال اللي هيبتدي يظهر معانا الشكل. تمام كده، هو تمام جدا. ده كده ببساطه شكل الموديل بتاعنا وشكل الدنيا معانا. واحنا ممكن بس هنا يعني نعمل حركه من جايين بس مطلعين اللي هو الجزء ده كده، فممكن نطلعه دول، يعني كده من جايين مطلعين الجزء ده لعند نهاية الجزء اللي هو ده كده بالظبط، تمام، ونيجي نقول له ماشي، ونبدأ بقى إن إحنا ناخد الأجزاء دي، تمام، هناخد الأجزاء دي، نيجي نقول له ارفعها لي بهذا الشكل، تمام، بهذا الشكل، ماشي، تمام جدا. يعني كده تقريبا الدنيا ظابطة شوية معانا. تمام، في ايه تاني كده محتاج يتغير؟ ممكن ان احنا بقى نبدأ نحط الفيري فور بتاعنا، نيجي نقول له تعالى حط لي الفيري فور هنا، ايوه بالظبط على هذا الكلام، ونيجي نقول له والله الطول بتاعه يبقى 15، تمام، والسكنس بتاعه ممكن يبقى 2، تمام، ودي هنا هتبقى 72 برضه. البنت ممكن يبقى مثلا ايه، يعني حاجه زي كده مثلا حاجه و70 حاجه و50 مثلا بهذا الشكل. كيبر مثلا يبقى حاجه و50 بهذا الشكل، بحيث ان احنا نبدا نظبط كل الكلام ده، تمام، مثلا زي ما طبعا كنا واخدين في الشغل بتاعنا. وده هنخليه 2، هنكترها شويه عشان خاطر ما نسيبش فراغات، تمام كده تقريبا. طبعا انت خد بالك انت هنا مش هتبان معاك، يعني الكلام ده هنا اهوت مش هيبان معاك، فممكن ان انت حضرتك هتمسك الكلام ده، هتيجي تقول له والله امسك لي الكلام ده وتشوف لي كده اهوت كميه ده عليه قد ايه، اللي هو الفيري فور عليه هيكون قد ايه، تمام، بس وده تقريبا يعني بمنتهى البساطه. تمام كده، تمام جدا. وهنشتغل المره الجايه بقى على الماتيريال والاضاءه، تمام، وهنشوف الدنيا هتقول لنا ايه، تمام، واشوفكم ان شاء الله في المحاضره الجايه، تمام، بتاعه الاضاءه والماتيريال.